كنتو لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحيحه؟ الامور مزيان؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت باش نقدم معكم الصراحة واحد الحوت كيجي هكا مقلي، نقليوه ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا غادي نشعلوا هاد الفاخر باش نقليو الحوت هنا ان شاء الله. كيقولوا له الحوت الكانون. حنا شعلناه هانتوما، دابا غادي نمشيو نجيبو الحوت ديالنا والطحين والزيت ونديروه يتقلى ديالنا اللي غادي ناكلو. الطاجين ديال الحوت شو ما شاء الله كي جاي كيشهي غزال ما شاء الله. نشارك معكم الطريقة ديال التحضير ديالو، بصراحة كي جاي زوين بزاف. هذه هي الغديوه ديالنا، دينا هانتوما الزيت ديالنا درناه في هاد المقيله هكا. هذه صراحة بالسفنج وبطاطا فريت وداكشي. وهذا هو الحوت ديالنا كما كتشوفوا لفيف والشطون، ومهم خلط الحوت. وهنا خدينا ال force وخدينا واحد شوية ديال الفينو خلطناه. وهذه هي المقيله ديالنا فين غنحطينا هكا، حطينا شبيكه باش نحطو فيها من نقليو ان شاء الله الحوت. البليصه ديالنا غادي نفرشو غير في هاد البليصه هادي وهنا نتغداو. المهم غادي نسيقها انا ان شاء الله ونديرو حصيره هكا وطبيله ونجلسو. شوفوا ها نتوما كنديرو في الطحين بعدا نقليوه عادي. هو الطبيسي ديال ال dessert كذلك ديالنا يا سيدي، كيجي على هاد الشكل هكا ما شاء الله صراحة واعر. والحوت ديالنا راه طاب دابا، حنا غنحيدوه رمال ما شاء الله. هنا دابا في الطبيصلات، دابا ان شاء الله غادي نتغداو. يلا نتمنى هذا الفيديو خفيف ظريف يكون على الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وديروا j'aime وتبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع الاصدقاء ديالكم باش يوصلكم كل جديد. يلا السلام عليكم.